السلام عليكم خياتي ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يصيبكم كامل بصحة جيدة يا رب. نبداو كلامنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. واش راكم خياتي، واش راكم حباباتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بصحة يا ربي وعافيه. هنايا وريت لكم برك لقطات من التنظيف اللي نظفناه يعني رمضان، ménage درناه رمضان، وهذه اخر قهيوه تاع شعبان. ان شاء الله يدخل علينا رمضان بالصحة والهنا ان شاء الله، وربي يتقبل منا الصيام والقيام يا ربي. نبداو ان شاء الله الروتين تاعنا تاع اليوم، بسم الله ان شاء الله. هذا الفيديو راه عنده يومين وانا نخدم فيه، وفي المونتاج دائما عندي واحد المشكل هكا، ما des fois يروحوا لي لقطات، des fois لا، هذيك اللي ما عرفتش كيفاش هذا وراني نريڨلي فيه. هنايا وريت لكم كيما يعني نظفت الفريجيدار، الثلاجة تاعي طفيتها في الليل بعد ما كملت ال ménage. لبالكم كل حاجة درتها retard. هذه هنا باش ما نفوتش برك الفيديو، هذه تشينا مسكرفجتها وداستها في ال congélateur، كي تجمد جبدو غير تكرطو غير بالمغرف برك وديروه. يعني انا نديرها بزاف في الكسرة خمير، في خبز الباي، في شحال من حاجة، تجي ما شاء الله البنه تاعها. هنا لقطات برك كيما نقيت الثلاجة. هذا هنا قارص ثاني مسكرفجاتو داساتو في ال congélateur، كل ما نحب ندير حاجة نصيبوه واجد، كي نصيبوه واجد كي الحسنة. يعني كي نديروه في ال congélateur، كي نديرو كاش اي تحلية ولا يعني بخبز الباي ولا اي حاجة يدخل فيها. انا في المطلوع نديرو صراحة، تطلع تولي الريحة تنفنف في الدار. هنا بعد ما يعني مسحت ال congélateur كما قلت لكم، طفيتو في الليل، نقيتو فحفحتو الله الله مع الاخر، درت له مسحه بالخل، تبقى الريحة هايلة. هنا هذاك التمر كي شريته من قبل درتو في باطا. هذو هنايا الكموسات تاع الوالدة كي نروح لدارنا ونجي جاية يما هكا شوية مشمع شوية عينه شوية حتى وين تشري. ربي يحفظها ويطول في عمرها ان شاء الله ويخليها هي وبابا ان شاء الله تاج فوق راسنا يا ربي. هنايا كما وريت لكم كي كملت الفريجيدار كامل. هنا هذه يعني للامانة هذا الفيديو نهار قبل ليلة الشك، كان لازم عليا نخرج نشري يعني عفايس اللي صح خاصيني، يعني كون ما كانوش خاصيني. وقلت لبناتي يروحوا شروا لي، انا رجلي ثقيلة بزاف على برا، قلت لهم خرجوا لي ما شروا لي ما حبوش، وليت obligée نخرج نشري يعني و les épices ما كاش وكامل، كان لازم عليا نخرج. هنا خياتي حبيت نشارك معكم مشترياتي البسيطة واللي محتاجتها ويعني لازم. هذه هنايا اول حاجة هاد القرعة نتاع الماء. انا هنايا في داري ما يحبوش كي نحط لهم قرعه تاع النيلو تاع الماء، هذيك القرعة يعني تاع الماء كي يحطوها في الطابله ما يحبوش، وماما ديري لنا في القرعة تاع الزجاج. وكل خطره يعني ما نشري ويتكسروا يعني. وليت هاد الخطرة ثانيت اللي كانوا عندي خليتهم للشربات، وهذه شريتها باش ندير فيها الماء ولا يعني شربات ثانيت ولا يعني بزاف شابه هذه، ولا غشيت امور بسيطة يعني ماشي حاجة ماشي يعني les services ولا شريت غير واش محتاجه يعني فعلا. كما قلت لكم هاد القرعة شريتها ثاني شابه. شريت ثاني هذه الطنجره كيكون هذه الصغيرة نتاع الفخار، شحال وانا حابة نشريها. تشوفوا هنا برك الصورة تبان لكم كبيرة بصح هي غير صغيرة. شريتها اللحم الحلو ولا شطيطحه نتاع كبده ولا شطيطحه les abats ولا بزاف شابه. هنا هي صوره تبان كبيرة في الفيديو بصح هي في الاصل صغيرة. هذه شتها 75,000 شفيت عليها. خاطش لي كنت ندير فيها اللحم الحلو وكون يعني يديها تحرقولي وطارو، كان obligé نزيد نشري، sinon ما نشريش يعني نشري غير الحاجة الضرورية. هذاك ال vase تاع النوار بنتي عجبها حبت تشري شريته لها، ما خليتوش يعني في خاطرها. قلت لها هذا واش ديري؟ لا ماما شريهولي شريهولي، شريته لها عجبها. وشريت هادو اللي نحطوهم فوق la table ولا غنسيت اسمهم. هادو شريت paquet فيه 6 parce que حنايا الله يبارك 6 في الطاولة، كل واحد تحط له تاع يعني الاخر تاعو قدامه. هادو paquet فيهم 6، يعني هو يبيع بالوحدة، انا برك حبيت نشري على قيس العائلة تاعي الله يبارك هكذا. مع انه يعني الطابله تاعي يعني شوية صغيرة بصح جات يعني كي سيتهم جاو بزاف شابين. عفوا. شريت هاد الطواصيري، شوفوا شحال شابه جاية، شغل الموديل تاعها جديد يعني شوية غالية le mètre تاعها بصح شابه. وشوفوا بزاف يعني شغل لا ماشي جاي خشين شوية، يدير 20 واقيلا قلت لك 52,000 le mètre. بصح 52,000 المتر، بصح يعني يستاهل، يعني بزاف شباب صراحة، وتكاسى بزاف هو وهاد. شوفوا شحال شابين. وشيت même هاد الطواسيل للصالون بزاف شابه، تبان ثاني une nappe وخشينه شابه، نديرها في الصالون في الميدا. des fois البنات في الليل يحبوا يقعدوا في الصالون يشربوا لاتاي ولا يسهروا، نديرها لهم. و même شغل كي تطاشا facilement تتمسح، خشان يعني وشابين. هذه ماشي غالية كيما هذيك ال grenat، بصح بزاف شابه. هادو كم يعني خياتي مشتريات بسيطة ويعني ومسحقتهم، يعني صراحة كون ما كنتش مسحقتهم يعني والله ما نشريهم. يعني انا يعني فيها طبيعة، انا استحقيت حاجة نشريها، حاجة نحسها بلي شوية زيادة يعني ما نشريهاش. شريت كيسان هذو 6، شوفوا simple يعني شابين ومش كبار بزاف، كل واحد يعني في الراقص ما يشرب. عفوا، شوفوا شحال شابين. نحب خياتي نشكر مشتركات القدم، مشتركات يعني اللي وقفوا معايا وساندوني في القناة، ودائما يعني مشاهداتهم هما الاولين صراحة، يشجعوني بهم اللي يعني مكملة قناتي ان شاء الله بكم. مشتركات جدد ثاني اللي دخلوا بقوة نقول لهم مرحبا بكم خياتي. يعني كما يقولوا اللي ما نعرفهمش يعني نعرفهم غير يعني من اليوتيوب، نقول لهم مرحبا بكم في قناتي، شرفتوا قناتي، يعطيكم الصحة، يكون ثيقين فيها. والواحد يعني كيما يدي يعني كي يدي غير معلومة غير صغيرة ولا تدبيره غير صغيرة راح يستفاد ان شاء الله. وانا يعني صراحة اي حاجة نوريها لكم معلومة غير صغيرة يعني من اي قناة، يعني الانسان يدي معلومة غير صغيرة يستفاد بها ان شاء الله. ما تنساوش اللي ماهوش مشترك في القناة يشترك، يضغط على زر الاشتراك باش يوصلوا جديد، وبارطاجيو فيديوهاتي مع احبابكم خياتكم باش تكبر قناتي بيكم ان شاء الله. ما تنساوش هذاك ال j'aime الشباب تاعكم، وان شاء الله نكون في عند حسن ظنكم ان شاء الله. ثاني كما كنتوا تشوفوا هذيك الصفايه، هذوك المغرفات الصغار تاع les épices، سكريه ثاني تاع ديك الصغيرة. يعني قلت لكم امور محتاجتها فعلا، يعني ماشي حاجة تكسرت، حاجة تعوجت، حاجة كان obligé نعاود نشريهم. وشريت شوية هذه المواد التنظيف، هذا البتراء كان عندي في الفاخ خلاص لي، كي درت ال ménage كما خلاص لي زدت شريت هذا الموف بزاف ريحته شابه، غسلت به sanitaire وكامل ريحته ما شاء الله. شريت هذاك الالومنيوم اللي كان خلاص لي ثاني، كان لازم نزيد نشري هذاك الكافور حاشاكم باش نديروه في تواليت، هذا ثاني باش نمسح به يعني هايل بزاف شباب. انا نقطعو des morceaux ونمسحو به، يشرب الماء هايل. هذا صاليبون ثاني تاع Force Express، ريحته ما شاء الله مع الريحة تاع الدار ثاني تاع Force Express، ريحتهم منتجاتهم كامل هايلين هذو الحق، منتجاتهم روعه. هادو صابون ثاني سيدو على بالكم طابلياتهم كامل مسخين وكامل ب les taches وكاع لازم نغسلوهم. وهادشي اللي قا على بالكم انا اللي متبع قناتي على بالكم بلي وليت لكم كيفاش نمسحهم، لما عندي دايرتهم في البلاكا نخليهم يقطروا ومن بعد نبلاصيهم نمسحهم بهادشي اللي قا هايلة ونديرهم داخل البلاكا. وشريت هاد les gommes ثاني، شريت تاع المزهر تاع الشربات، شريت تاع chewing-gum ثاني باش نديرو بها واحد التحلية ان شاء الله مع بعض ان شاء الله يا ربي. وصبت ثاني مول الحانوت جايب مرقد ريحته ما شاء الله جديد، شريت قيس 20 mille درتو في بلاره، درتو في فريجيدير، وكل مرة ان شاء الله نجبدو شوية. شريت التوابل ثاني اللي هما على جالهم خرجت صراحة، ما عنديش توابل، يعني des fois كي نقعد en panne كنشري هذوك الشكاير وما فيهم لا ريحه لا goût لا والو. شريت شوية اكري، شوية كمون، شوية راس الحانوت، زرارع، شريت هذه تاع حبه حلاوة تاع المطلوع مع السانوج هاوليك، شريت جوزة الطيب، شريت نجمة الارض، شريت قرفة عود، هذا راس الحانوت هذا تاع مرقة بيضة، شريت الحار هذاك قرون هذاك الرقيق هذاك باش كاين واحد يدير شطيطحه ولا يرمي راس فيها، يعني ريحته يعني بنته روعه. شريت هذا الجلجلان ثاني يتباع جلجلان محمص، انا ما حبيتش نشريه، شريت هذا هكذا يعني واحد كي يديرو في مخبوزات ولا يتحمر وحده في ال four. شريت هاد شريت ثاني زوج ربطات نتاع رند، نفصصهم هكاك نحي الوريقات ونديروهم في باطا ونديرهم في ال congélateur، كي نسحق ورقة رند نجبد هاوليك الرند. نجبد غير ورقة برك ونديرها في الطبق نتاعي. شوفوا الله يبارك الورقة شحال كبيرة، هايل. شريت ثاني النعناع اليابس، شريت هذوك les caissettes باش نديرهم ان شاء الله في القلب اللوز. وهذه ثاني حبيت نوريكم هذه القفيفه هذه نتاع المطلوع شحال شابه. بعثتها لي واحد المتتبعه في القناة، نقول لها شكرا بارك الله فيك، تسلم ايدك كما يقولوا خاوتنا المصاوره. ما شاء الله، يعني شغلها يعني خدمتها نقية ومتحوفه الله يبارك. شوفوا شحال شابه، واللي حبت يعني تخدم نعطيها، تحب يعني اللي تحب تخدم نعطيها الرقم تاع هذه الخياطة، تتصل بها في غضون يعني يومين توجد لها الطلبيه، يعني يدها خفيفة ما شاء الله. شوفوا شحال شابه، شوفوا شحال شابين ومتحوفين هايلين. دارت لي 6 طراشن، 6 خمارات الله يبارك. نقولها شكرا وان شاء الله رمضانك بالصحة والهنا ان شاء الله. قماش هذاك الخشين الشباب، شوفوا شحال شابين وطراشن كبار ومتحوفين مكفوفين الله الله. شوفوا شحال شابين الله يبارك. ودارت لي ثاني ال gant تاع ال four هذاك، هاوليك. شوفوا شحال شباب وكبير، شوفوا شحال شباب روعه. شوفوا شكرا يعطيها الصحة، ما متخيط يعني شحال من حاجة ماشي غير هادو. شوفوا الطابليه ثاني شحال كبيرة وحزامها طويل شويبه هايلة. انا نحب طابليات كبار صراحة. شوفوا شحال شابه، نقولها شكرا يعطيك الصحة. وكما قلت لكم اللي حبت تكوموندي عندها تقول لي نعطيها رقم الهاتف تاعها تتصل بها ماشي مشكل. شوفوا هاد الطبق ثاني تاع المملحات، شوفوا شحال شباب، نديروا فيها البريوش، نديروا فيه اي يعني اي مملحات لداخل، يعني يبان لكم هكا بصح غير تحطوا فيه لداخل يعني خبز ولا مملحات ولا يوقف. شباب بزاف تحت سكاي. وهاد الطابليه هكذا خياتي. نتمنى ان شاء الله الفيديو تاع اليوم يعجبكم. تهلاو في صحتكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم. مع السلامة.